اولا وبعد كل شيء سمحوا لينا، كل مرة كنبدلو لكم الكادر، كل مرة في جهه، كل مرة في قنت، ولكن ماشي المهم الكادر، المهم هو انا حيتاش انا كنبغيكم، فهمتي؟ حيتاش دابا انا مريض، ما نقدرش نقاد ستوديو، السبوره، قاد l'éclairage، فهمتي؟ داكشي تيدي ليا وقت. واهم حاجة هو انكم كل نهار كتزادوا اخت واخ، ما شاء الله. انا كنبغيكم، بغيت نعطيكم شي cadeau ولا ما عرفتش، هاك نصف دائره، تقبل مني هذا ال cadeau؟ لا صافي، هو ندوزو للموضوع ديالنا. الموضوع ديالنا هما دوك الناس اللي كيجبدوا لينا فيديو فضيحة من العيار الثقيل ديال شي واحد دارها في شي قنت خور وفي السترة، ناض شي واحد صور، ينوض واحد من صناع المحتوى ديالنا، وهذاك حاشا ولا هو صانع المحتوى، كيقول لك ها انت الا بغيتي هذا الفيديو هذا دخل لهذا الرابط غادي تلقاه. شنو هاد المهزلة كنعيشو؟ راه غير كنبقى ساكت انايا، ما كنقدرش. واش فراسك اخي بلي هذاك الانسان راه سترو الله، ناض واحد اخر صورو وفضحو، وانت نتايا كتشارك في الفضيحة ديالو. اذا انت رفعتي الستر ديالك صافي، حتى انت واحد النهار غادي يعطيك ربي شي فضيحة ما غتعرف لا من ها لا من ها، لا من اليسار لا من اليمين. حنا راه كاملين عايشين بالسترة الله سبحانه وتعالى، كاملين كنا كنديرو الفضايح، كنا كنديرو الزوايل، كنا حتى واحد معصوم. تجي نتايا كتفتح لينا واحد الناس اللي كتشجع على هذا المحتوى وكدير له like، commentaire، كيدخلوا يشوفوا الفيديو. انا عارف المغاربة بركاكي، والمغاربة التبركيك عزيز عليهم التبركيك. شي تقول له شوف كاينه شي فضيحة وتخلي عزيز عليه، كنموتوا على التبركيك. انا براسي بعض المرات تبقى تاكلني يدي، تنقول بغيت نشوف داك الفيديو مع فلو بغيت، ولكن لا، لانك انت راه كتشارك ديك الجريمة. لانه هو راه مشى لواحد الخلا مثلا ودا واحد البنت مثلا، وكاع نقولوا دار واحد الخلا بعد من البشر، زعما بغى يديرها في السترة، انت صورتيه لحتيه بقات تبارطاجيه، فهمتيني؟ وانت كصانع محتوى، حيت واش تكون صانع محتوى لا بغيتو دخلوا دير commentaire نصيفطو لك privé. بغيت تشوف هذا المحتوى شائع في انستغرام وفيسبوك، ونتمنى بنادم انه يفهم باللي هاد اللعيبة اللي كيدير راه كيضرب بها بعدا راسو هو الاول على الطرف الاخر. دير عقلك شي شوية، راه شوية د اللايكات وشوية ديال commentaire و les followers راه ما والو، راه ما يدخلوك فلوس، ما يديروك حتى شي لعبه. حتى راه دخلوك فلوس راه كيتسموا حرام، وانت واحد تيدير القمر وكتقول له حرام، واحد تيدير اشهار ديال القمر وكتقول له كدوي معاه في الحرام، بحال كدوي مع الشيخه كتقول ليها حشومه تشطحي. تخيل معايا دابا واحد تيدير القمر وكيدير هادشي، تيدير هاد الفيديو، وكنوض انا تنقول له لا راه حرام وحشومه وعيب وبنادم يتقي الله وما يديرش هادشي هذا، هو كيدير اشهار ديال القمر. ودي معاه ما غتهضر، هازولات الحياة، والله الا هازولات هازولات. خصك تكون تتخسر الهضرة ودير القمر ودير المحتوى خايب عاد بنادم يولي intéressé معاك. لا هادو ما كتمشيوش تكومونطي ليهم تقول لهم حشومه عيب، تمشيو تسينياليوهم طيحوا لهم les pages. لا هادو كيعجبوكم ديال الفضائح، يجيبك فضيحة تيقول لك هي واحد مسكين تيدير محتوى زوين رائع غزال، ها كيمشي ويقاد ستوديو l'éclairage وكذا، كتجي نتايا عنده بغيتي تضحكنا، بغيتي ما غدير فيها مهرج، اش يقلبك على شي خدمة. هادو كتحطموا لهم المعنويات ديالهم. ولكن نتوما الله يعمرها دار، نتوما عشراني انا عارف نتوما. يلا تبارك الله عليكم، سمحوا لنا على الاستوديو اللي كنبدلو لكم كل ثانية وكل دقيقة. نتلاقاو في فيديو جاي ودعوا معنا بالشفاء. تبارك الله عليك.